الصوماليين. أنا أحب الصومال وأعرف قدر الصومال، وأنا مداخل الصوماليين وأعرف قدرات الصوماليين، وهذا الحثالة المتسعود الحزين يسخر من الصوماليين. لا والله ما صارت، والله ما صارت. أنا سأنصف وأضع النقاط على الحروف وأبين لهذا الحثالة ومن يدورون في فلك محمد بن سلمان أن الإنسان الصومالي أشرف من أبوكم وأعلم من أبوكم وأفضل من أبوكم 1000 مرة. الصومال أصبحوا يعني حطب يعني المناطق الملتهبة في ليبيا. يعني تصور 2000 شاب يعني صومالي يتم الزج فيهم في حرب، يعني شيء مخزي وشيء محزن وشيء مؤلم. وأين حقوق الإنسان؟ أين المنظمات الدولية؟ القناة هذه يا أخوان أنتم تعرفونها، ومن يتكلمون في هذه القناة كلهم مهرجين، وأنتم تعلمون بأنهم يكذبون كما يتنفسون، يعني يقولون كلام مش معقول، كلام كله عاري عن الصحة، كلها أكاذيب هم نسجوها وصدقوها والآن يطلعوا يقولوها. الآن يقول أنه قطر تزج بآلاف الصوماليين في ليبيا، وهذا كذب، هذا افتراء، كذاب شوارب أبوك يعني ولا صومالي داخل ليبيا. يعني ترك الجنجويد وكولومبيا وتشاديين والروس وكل شيء، وذكر جنسية ليست موجودة ولا ضمن المرتزقة الموجودين في ليبيا. لماذا يقحم اسم الصومال؟ ما نشداري. وأنهم أصبحوا محرقة؟ ما نشداري. ولماذا الاستهزاء؟ سترون في بقية المقطع أنه يستهزئ من الشعب الصومالي، وأن قطر تجنس الصوماليين كي تجندهم في ليبيا. لكن الجميل في الموضوع أنه قال أين حقوق الإنسان؟ يعني تخيلوا واحد سعودي أجلكم الله يتكلم عن حقوق إنسان. يا أخوان الكرام، يعني أي واحد ممكن يتحدث عن حقوق الإنسان إلا الإنسان السعودي المستحمر الذي يدور في فلك محمد بن سلمان. هذا أنت في أحسن الحالات أعطيت لكم حقوق الحيوانات، أنتم في السعودية حقيقة، وهذا واقع ولا يستطيع أن ينكره أحد. أنتم ليس لديكم حاجة اسمها حقوق إنسان. الذي أعطيت للشعب السعودي هي حقوق الحيوان. حقيقة أنا أعني ما أقول وسأثبتها لكم. يا أخوان، إيش القواسم المشتركة ما بين الحيوان والإنسان؟ ما هي؟ الأكل، الشرب، النوم، التناسل، اللهو، بس هذا الأشياء المشتركة بين الإنسان والحيوان، وهذه هي الحقوق التي حصل عليها الإنسان السعودي فقط، أنه يأكل ويشرب وينام ويتناسل ويلهو بس. أما الأشياء التي هي من حقوق الإنسان ومن أبسط حقوق الإنسان، وهو عقله الذي يفكر به، حق التفكير، حق الانتقاد، حق الكلام، فهذه معدومة. هل واحد يستطيع ينكر هذا الكلام ويقول لك أين حقوق الإنسان؟ سعودي ينادي أين حقوق الإنسان وهو أصلا يعني ممنوع عنه حتى حق التعاطف. تخيلوا، هل رأيتم دولة في العالم تسن قانون يجرم التعاطف؟ يعني يتدخلوا في عواطف الناس وفي هواجس الناس وفي تفكير الناس. ما عندك أنت أي حقوق إنسان. ما أعطيته أنت في السعودية هي حقوق الحيوان، وبالتالي لا تتكلم عن حقوق الإنسان أبدا. يا رجال، الإنسان السعودي أول ما يولد يا جماعة، كلنا أي طفل يولد أول ما يولد يقصوا له الحبل السري، صح؟ إلا السعودي أول ما يولد يصادروا عقله على طول، قبل ما يقصوا الحبل السري على طول يصادروا عقلك الذي أنت إنسان به. الله ميزك عن الحيوانات بالعقل. هذا العقل ما هو معك. العقل هناك في الديوان الملكي. لا تستطيع أن تفكر، ولا تستطيع أن تستنتج، ولا تستطيع أن تعترض، ولا تستطيع أن تقول أي رأي مخالف على الإطلاق. خلونا نشوف كيف أساء للشعب الصومالي، وكيف أساء أيضا للجنسية القطرية. يعني قطر الصومال أصبحوا يعني حطب يعني المناطق الملتهبة في ليبيا. يعني تصور 2000 شاب يعني صومالي يتم الزج فيهم في حرب، يعني شيء مخزي وشيء محزن وشيء مؤلم. وأين حقوق الإنسان؟ أين المنظمات الدولية؟ القناة هذه يا أخوان أنتم تعرفونها، ومن يتكلمون في هذه القناة كلهم مهرجين، وأنتم تعلمون بأنهم يكذبون كما يتنفسون، يعني يقولون كلام مش معقول، كلام كله عاري عن الصحة، كلها أكاذيب هم نسجوها وصدقوها والآن يطلعوا يقولوها. الآن يقول أنه قطر تزج بآلاف الصوماليين في ليبيا، وهذا كذب، هذا افتراء، كذاب شوارب أبوك يعني
ولا صومالي داخل ليبيا. يعني ترك الجنجويد وكولومبيا وتشاديين والروس وكل شيء، وذكر جنسية ليست موجودة ولا ضمن المرتزقة الموجودين في ليبيا. لماذا يقحم اسم الصومال؟ ما نشداري. وأنهم أصبحوا محرقة؟ ما نشداري. ولماذا الاستهزاء؟ سترون في بقية المقطع أنه يستهزئ من الشعب الصومالي، وأن قطر تجنس الصوماليين كي تجندهم في ليبيا. لكن الجميل في الموضوع أنه قال أين حقوق الإنسان؟ يعني تخيلوا واحد سعودي أجلكم الله يتكلم عن حقوق إنسان. يا أخوان الكرام، يعني أي واحد ممكن يتحدث عن حقوق الإنسان إلا الإنسان السعودي المستحمر الذي يدور في فلك محمد بن سلمان. هذا أنت في أحسن الحالات أعطيت لكم حقوق الحيوانات. أنتم في السعودية حقيقة، وهذا واقع ولا يستطيع أن ينكره أحد، أنتم ليس لديكم حاجة اسمها حقوق إنسان. الذي أعطيت للشعب السعودي هي حقوق الحيوان. حقيقة أنا أعني ما أقول وسأثبتها لكم. يا أخوان، إيش القواسم المشتركة ما بين الحيوان والإنسان؟ ما هي؟ الأكل، الشرب، النوم، التناسل، اللهو، بس هذا الأشياء المشتركة بين الإنسان والحيوان. وهذه هي الحقوق التي حصل عليها الإنسان السعودي فقط، أنه يأكل ويشرب وينام ويتناسل ويلهو بس. أما الأشياء التي هي من حقوق الإنسان ومن أبسط حقوق الإنسان، وهو عقله الذي يفكر به، حق التفكير، حق الانتقاد، حق الكلام، فهذه معدومة. هل واحد يستطيع ينكر هذا الكلام ويقول لك أين حقوق الإنسان؟ سعودي ينادي أين حقوق الإنسان، وهو أصلا يعني ممنوع عنه حتى حق التعاطف. تخيلوا، هل رأيتم دولة في العالم تسن قانون يجرم التعاطف؟ يعني يتدخلوا في عواطف الناس وفي هواجس الناس وفي تفكير الناس. ما عندك أنت أي حقوق إنسان. ما أعطيته أنت في السعودية هي حقوق الحيوان، وبالتالي لا تتكلم عن حقوق الإنسان أبدا. يا رجال، الإنسان السعودي أول ما يولد يا جماعة، كلنا أي طفل يولد أول ما يولد يقصوا له الحبل السري، صح؟ إلا السعودي أول ما يولد يصادروا عقله على طول، قبل ما يقصوا الحبل السري على طول يصادروا عقلك الذي أنت إنسان به. الله ميزك عن الحيوانات بالعقل. هذا العقل ما هو معك. العقل هناك في الديوان الملكي. لا تستطيع أن تفكر، ولا تستطيع أن تستنتج، ولا تستطيع أن تعترض، ولا تستطيع أن تقول أي رأي مخالف على الإطلاق. خلونا نشوف كيف أساء للشعب الصومالي، وكيف أساء أيضا للجنسية القطرية. يعني قطر للأسف يعني تجنس يعني الصوماليين في الصومال. أعتقد جنست 5000 في قطر. يعني أصبحت هذه الجنسية تعطى بالمجان، أصبحت لا قيمة للجنسية القطرية. أي إرهابي، أي متطرف، أي شخص خارج عن القانون ويجنس للصوماليين. نعم، يعني وليس احتراما للصوماليين، لكن الجنسية دي ما أعطيت كذا للصومالي. هل أعطيت له من أجل أن يتعلم ومن أجل أن يكون؟ لا، أعطيت له لأجل أن ينفذ أجندة قطرية خبيثة بغيضة ضد أوطانها العربية وضد المسلمين لكن الصوماليين بسبب المجاعة وبسبب الظروف المعيشية قبلوا بهذه الجنسية. ليس الجنسية من تعطى يا أستاذ محمد، من تعطى الجنسية؟ تعطى للعلماء، للمثقفين، للمخترعين، للأشخاص، لمن يقدم للبلد. وعلى فكرة ما هو عيب أنك تعطي الجنسية، لكن أن تصبح جنسية لا قيمة لها تعطى لما هب ودب، وتعطيها لكل شارد ووارد، وكل شخص أمي ولا شخص جاهل يأخذ هذه الجنسية. ماذا سيفعل بهذه الجنسية؟ لكن 5000 يعني صومالي يزج فيهم لحروب لا طائل منها ولا فائدة منها، بل هي حروب للأسف الهدف منها يعني الأضرار ببلدان عربية وبلدان إسلامية، سواء في سوريا أو في ليبيا وغيرها. الجنسية القطرية رخيصة ولا تعني شيء وتعطى للصوماليين. شوفوا الاستهزاء، إنه لدرجة إنه الجنسية القطرية من المهانة ومن الرخص أنها تعطى للصوماليين، هكذا يريد أن يقول. ثم قال في نهاية المطاف: مع احترامنا للإخوة الصوماليين. أي احترام؟ أنت خليت فيها احترام؟ أولا دعوني أتكلم لكم عن الجنسية. أي واحد، صدقوني وأنا أدري وأنا أعلم وهذا يعلم، لو ترك السعوديون اليوم أن يختاروا جنسية ما بين القطرية والسعودية لاختاروا القطرية. ليش؟ أقل شيء يا أخي ينجو من فاتورة الكهرباء اللي قتلتهم، أقل حاجة يكون عندهم مساكن، أقل حاجة يعني يعيشوا عيشة ملوك. الجنسية القطرية والإنسان القطري أعلى دخل للفرد في العالم. الإنسان السعودي مطحون، الإنسان السعودي مقتول، الإنسان السعودي لا يستطيع حتى أن يدفع فواتير
الخدمات عنده، بينما الإنسان القطري مرتاح وما عنده أي حاجة. هذا كذاب. أنا أقول لكم يا أخوان الكرام، وهذا الكلام أنا مسؤول عنه، وأنا لا أريد يا أخوان الكرام أن أتجنى عليهم، لكن هذه الحقيقة أنهم في لندن والله أنني صادق ومتأكد 100% أن السعودي يخجل أن يقول أنه سعودي. الجنسية السعودية أوسخ جنسية على وجه الأرض اليوم. الجنسية السعودية، وأنت تسخر من الجنسية الصومالية والجنسية القطرية، أوسخ جنسية مكروهة منبوذة اليوم في العالم العربي والإسلامي هي الجنسية السعودية. وأتحدى أي واحد يستطيع أن ينكر هذا الكلام، والدليل أنهم ينكرون جنسيتهم. السعودي ينكر ما يجرؤ أن يقول أنا سعودي، وهذا واضح في لندن. ما يستطيعوا يقولوها، ما يستطيعوا، يخافوا أن يقابلهم ليبي طفشان أو يمني طفشان أو أي واحد عربي من الذي أفسدت جبناء. ما يستطيع، يتخلى عن هويته ويتخلى عن كل شيء، ثم يقول أنا عماني، أنا كويتي، أنا قطري. هذا يقول لي الجنسية القطرية والجنسية الصومالية. يا أخي يا سعودي، وسامحوني يا أخوان الكرام إذا كنت نوعا ما شديد شوية، يكفي الصومالي أنه يتكئ على حضارة. الإنسان الصومالي منتمي إلى حضارة وإلى وطن وإلى تراب وإلى هوية اسمها الصومال، واليمني كذلك، والقطري كذلك، والعراقي والسوري والفلسطيني. كل الشعوب العربية والمغربي والجزائري تنتمي إلى حضارات وإلى بلدان وإلى تراب. أنتم في السعودية وللأسف الشديد، وسامحونا يا أخوان الكرام، وهذا رد على من يدورون في فلك الصنم محمد بن سلمان، تنتمون إلى سعود. يعني خجل، خليك استحي، اسمك سعودي نسبة إلى حق سعود، ويتوارثوك مثل البهيمة. فلا تتطاول على الجنسيات. جنسيات الصومالية قبل أن توجد أنت، قبل أن يوجد أبوك. والصومال حضارة، وكانت مقصد، كان من يحصل على غربة أن يغترف الصومال هذا من السعداء. تعال أنت يا مسعود يا متخلف يا همجي، تعال شوف الصوماليين. الصوماليين وين؟ الصوماليين عقلية نظيفة. أنت كيف مفكر الصومال؟ ما أنا داري هذا كيف يفكر الشعب الصومالي. عنده نظرة مغلوطة ولا بيغالط نفسه. الشعب الصومالي من أعرق الشعوب ومن أذكى الشعوب، ناس عقلياتهم نظيفة فعلا، فيهم ذكاء فطري. صوماليين ناس مؤهلين. تعال بريطانيا، معظم الدكاترة داخل المستشفيات صوماليين. أنا نفسي استلمت الجنسية البريطانية من صومالي، يعني عمدة البلد في مانشستر، هناك في إحدى المقاطعات في مانشستر صومالي. الصوماليين ناس حملت شهادات عليا، ناس أذكياء، ناس متعلمين في كل مكان، مش فقط في بريطانيا. ولكم أن تسألوا كل الناس، عليكم أن تنصفوا يا من تعرفون الإخوة الصوماليين، وخصوصا في أوروبا وفي أمريكا. وإلهان عمر خير دليل، هذه اللاجئة التي دخلت الكونغرس الأمريكي داخل وتبلي بلاء حسنا وتنصر الإسلام والمسلمين أكثر من أبوكم وأكثر من سلمان وأكثر. هذا الصومالية فقط، لو وزنت هذا الصومالية إلهان عمر التي تنصر الإسلام والمسلمين وتنصر قضية العرب داخل الكونغرس الأمريكي، والله أن حجابها يوزنكم كلكم يا محمد بن سلمان وابوك وكل من يدورون في فلكه. ماذا تتخيل أنت؟ هذا الهمج المتخلف، هذا الشوارعي يأتي ويتكلم على شعب الصومال. ما أدري هل هو يعلم أو لا يعلم أو يتجاهل، أو هو معبى بهذا الفكرة أن الشعب الصومالي لهذه الدرجة رخيص ومش عارف إيش والناس يجنسوهم. لا، من قال لك هذا الكلام؟ ثم أنهم في قطر أيضا، ورأيتهم في قطر في أرقى الأماكن، يقول لك قطر تجنس الصوماليين عشان توديهم ليبيا. كذب وافتراء. والله أنهم في قطر في مراكز مرموقة وفي وظائف عالية ودكاترة ومهندسين وما شاء الله ومدراء وإعلاميين كبار صوماليين ومن جميع الجنسيات. فلا تسخر أحد أبدا من الشعب الصومالي، فأنت أقل وأذل وأرخص من أن تتكلم عن الشعب الصومالي العريق يا حثالة. الجنسية تعطى للعلماء، للمفكرين، للمبدعين، إلا في قطر تعطى للصوماليين. هذا كلامه.
هذا كلامه، هذا كلام هذا المتخلف. ثم يقول مع احترامنا للشعب القطري، هذا الرجل لو عرضت عليه الجنسية القطرية لا أتاها حبوا، هذا لا أتاها حبوا، على الأقل كما قلنا يعيش بكرامة، يعيش بكرامة. اليوم الإنسان السعودي داخل السعودية وخارج السعودية مبتلى بأن الله ابتلى بأن يكون سعودي، مبتلى. يقول بعضهم كأنه يعني داخل أنفسهم يقولوا استغفر الله العظيم أننا ننتمي إلى هذا الرجل الذي اسمه سعود. أنتم حثالة. يعني يريد أن يصور للناس أنه قطر لا تجنس الصوماليين إلا لأنهم كان عندهم مجاعة وكانوا كذا فقبلوا بالجنسية القطرية. يسخر من الجنسية القطرية وهو أصلا في داخله يعلم علم اليقين أن الجنسية القطرية من أقوى الجنسيات، وأي إنسان يتمنى الجنسية القطرية. وكما قلت وأعيد للمرة الثالثة، وملايين داخل السعودية يتمنون الجنسية القطرية، لأن الإنسان القطري في القمة، لأن الحياة في قطر في القمة، لأن الدخل القومي أغلى دخل في العالم، وقطر من أغنى الدول في العالم. أنتم قتلتكم الضرائب، قتلتكم الفواتير، قتلكم الذل، قتلكم الاحتقار، قتلتكم السعودة، قتلتكم الاستحمار. السعودي أرخص إنسان الجنسية اليوم، الجنسية السعودية أرخص جنسية، حتى ما عادت، لأنه ما عادت مغرية كما كان زمان يقولوا حصل على الجنسية السعودية. اليوم السعوديين أنفسهم داخل السعودية مطحونين وحالة أبوهم حالة.